أعمل إيه لو ابني تعرض لتحرش لا قدر الله زي اللي وضحته في الحلقة اللي فاتت؟ هعرفك النهاردة نقاط لازم تعمليها لو ابنك لا قدر الله تعرض لتحرش. هوضح لك منهم النهاردة 5 نقاط وهنكمل الباقي الحلقة الجاية. 1. امنعي ابنك تماما من الاختلاط بالطفل المتحرش لغاية ما يتم علاجه. 2. عرفي أهل المتحرش بالموقف اللي حصل عشان يقدروا يطلبوا مساعدة من مختص لابنهم. بس أهم حاجة حاولي تتقبلي أي رد فعل منهم لأنهم أكيد هيحسوا بفزع على ابنهم، أو ممكن تقابلي الأهل اللي ممكن ينكروا ويتعاملوا معاكي بشكل مش لطيف. بس في كل الأحوال انت لازم تبلغيهم. ممكن تقولي لهم بأسلوب لطيف: أنا محتاجة أقول لكم حاجة حصلت من فترة قريبة، وتحكي لهم اللي حصل بشكل موجز. ووضحي لهم برضو إنك متعودة تسمعي لابنك وتسمعي للأطفال كلهم، وكملي كلامك معاهم بهدوء. ووضحي لهم إنك مش بتقولي لهم كده لأنك غضبانة أو عايزة تضايقيهم، هتقولي لهم أنا بقول لكم عشان لو ابني كان في نفس الموقف كنت أحب إن أكون عارفة، لأني أعتقد إن ابنك تعرض لتحرش من حد تاني وممكن يكون محتاج مساعدة عشان يرجع لحالته الصحية الطبيعية للي في سنه. 3. هتبدأي توضحي لابنك وتشرحي له إن اللي حصل معاه ده حاجة غلط ومش مقبولة تماما. وطبعا حاولي تأكدي عليه إنك مش هتلوميه لأنه ما كانش عارف ولا فاهم، وفهميه برضو إنك مش هتلومي الطفل التاني لأنه أكيد تعرض لأذى أو لحاجة وحشة في وقت من الأوقات، فهو محتاج دلوقتي إنه يتعالج لأنه مريض. وكملي كلامك وقولي له انت مش هتتعامل معاه تاني لغاية ما يخف ويبقى كويس. رابع حاجة، خلي ابنك يكلمك عن مشاعره اللي مر بيها وقت التحرش وبعده، وما تتسرعيش خالص انك تحاولي تواسيه او تتعاطفي معاه عشان ما تقطعيش كلامه او تعليقاته اللي بيقولها لك في الوقت ده. خليه يطلع اللي جواه، فاسأليه بهدوء انت كنت حاسس بايه وقتها؟ طب وبعد الموقف ده حسيت بإيه؟ ممكن تساعديه إنك تقترح عليه الكلمات اللي هتساعده إنه يعبر عن مشاعره، زي حسيت إنك خايف، بكسوف، حب استطلاع، مبسوط، زعلان. ساعديه بالكلمات واديله مساحة يخرج كل المشاعر اللي جواه. 5. قدميله تعليقات مختصرة عشان تطمنيه، زي أنا عارفة إنك ما بدأتش بده، أو أنا عارفة إن الغلط ما كانش منك، وأنا واثقة إنك مش ممكن تعمل حاجة زي دي لأي طفل تاني، وانا عارفة كمان انك بتحترم خصوصية جسمك وجسم الاخرين، وانا اسفة جدا ان ده حصل لك واتمنى ما يحصلكش تاني ابدا. كده انا وضحت لكم 5 نقاط لازم تراعوها اذا لا قدر الله ابننا تعرض للتحرش، ولسه في حاجات لازم تاخدوا بالكم منها ومهارات كمان محتاجين نعلمها لهم. دي اللي هنكملها مع بعض المرة الجاية ان شاء الله. اشوفكم على خير الحلقة الجاية.